القصة ديالنا اليوم، الجريمة ديالنا اليوم. تلاقيت واحد السيد صدفة، واحد السيد داير واحد جوج عكاكز، حالته حاله الله يستر، ما فيه ما يتشاف، ما تعرفوا في وجهه واش باقي شاب ولا شيباني. دار واحد اللحية فيه شي ضربات في وجهه، شي cicatrices باينة عليه، دوز في ايامو، دوز تا هو كان مشرمل كما تنقولوا، دوز مضروب في وجهه وداكشي، سنانو ما عنده شيء، شنايفو هنايا بحال فيهم بيوضيه البرص، ماشي البرص ولكن تيجي من l'alcool، كثرة الكحول، شرب الكحول تيولي هنايا هاد شنايف تيوليو واحد المنظر فيهم خايب. وهو جا، انا كنت جالس في القهوة وكنت جالس بوحدي، هو جا تيطلب على القهوة، تيطلب الناس في القهوة، التسول تيطلب الناس، وبغى يدخل القهوة، مول القهوة ما خلاش، قال لي خرج علينا، خرج برا وكذا وكذا. قلت ليه واحد السيد قال لي ودي خليه، قال لي هذا راه ديما تيجي هنا يحيح وديما l'alcool وديما حالته حاله وكذا. هو يقول لي شي صدقه اخويا كذا، انا بغيت نعطيه، هو يقول لي السي الخراز، كي داير السي الخراز، ولا باس بخير، صحة لاباس هنيتون. قلت ليه عرفتيني؟ قلت ليه ودي ما عرفتك شيء، ويلي ما عرفتيني شيء، قلت لي مابقاش تحاسبني، ما عرفتكش ما عرفتكش، وانا دوزتيني عندك، دزنا عندك في la PJ وكذا، بكري بكري كنت يلاه جيتي للقنيطره ديك الساعة وكذا. ايوا قلت انا جيت للقنيطره في الثمانينات، اخر الثمانينات. استاولي واش انا غنعقل عليك؟ شحال من واحد داز في la PJ، شحال من واحد داز، شحال من واحد داز، شحال من واحد دابا تيسلم عليا ما تعرفوش انا، ما تسلم عليا، داز في شي قضية عندنا تيسلم عليك، تيقول لك واش ما عقلتيش عليا، ما قلتلكش تعقل باش دير لي خاطر تقول له عقلت عقلت وصافي. هذاك قلت ليه فكرني، ويقول لي انا هي هذيك البنت السوسيه اللي كنتو شديتوني عليها اللي كذا طا طا طا، بقى تيعاود لي، عطاني واحد المختصر ديال شنو دار. قلت ليه هاك هاك سير الله يعاونك، يلاه سير سير. بقى غادي تيمشي بشوية، واحد الحالة، واحد الحالة هو فيها، دخلو تعوج، شاد داك هذا زعما غادي في الشارع ويحتضر كما تنقول، هو تيموت وغادي. شنو دار هذا السيد؟ شنو فكرني هذا السيد؟ فكرني في قضيته، في جريمة دارها هذا السيد هذا، فكرني فيها، واحد الجريمة خايبة دار. Bon نبداوها من الاول. واحد الراجل سوسي عنده واحد الحانوت في المدينة، حانوت ديال المواد الغذائية. رجل عنده ولد واحد، هذاك الدري خرج للخارج وبقى في الخارج، قليل باش تيجي عنده، ولكن ما عاودش ولد شي واحد اخر، ما عاودش ولد. عنده مرته جابت واحد البنت من البلاد ودارت عندها خدامه، جابت هذيك البنت حسب المعلومات اللي كان عندنا ديك الساعة، جابتها عندها واحد 10 سنين وبقات خدامه في الدار. هي تتعرف بان ديك البنت خدامه، ولكن ما تتقولش هي خدامه، ولكن الناس تعرفوها بنت السوسي. هذيك البنية في الحومه في الزنقة ديالهم بنت السوسي، وهذيك مرت السوسي. هاد السوسي كان ساكن بوحدو في دارو، هو ومرتو ديك البنية، كما قلت لكم ولدو مجوج وخدام في الخارج، تيجي مرة مرة في الصيف. وهذيك مرتو ديما لاصقه بديك البنية، ديما خارجين بجوج جايين بجوج، خارجين بجوج جايين بجوج، ما عندهم شيء. شي عائلة حداهم تما، عندهم ناس من البلاد ولكن بعد منهم تيشوفوهم مرة مرة، ولكن اللي قريب لهم واحد الساحة تيمشيو يجلسوا فيها كما تيجلسوا بزاف العيالات. حنا تنعرفوا واحد القضية بان العيالات ديال سوس، السوسيات هنا في المدينة ما تيربطوش علاقة مع غير السوسيات في الاغلب، في اغلب الاحيان سوسيه تلقى صاحبه السوسيه، مرت مول الحانوت تعرف مرت مول الحانوت. وكانوا في واحد الحديقة تيجلسوا، وتيجلسوا مجموعة ديال السوسيات، عيالات سواسة تيجلسوا بعضياتهم، باقي الان تنشوفوهم تيتعزلوا. كما تتعرفوا النساء السوسيات عفيفات، تحترموا نفوسهم، تحترموا رجالهم، عندهم واحد التربية عالية. راكم عارفين الناس ديال سوس عندهم واحد التربية عالية وواحد التربية مثاليه، و surtout النساء داخلين سوق ريوسهم ومبعدين على جميع الشبهات وجميع المشاكل. هاد المراة كانت شاده وقرعه، كانت هي وديك البنية. البنت تتمشي عند راجلها للحانوت، وتجلس معاه، دير ليه اتاي مع الربعه، اما هي اما البنية. البنية تتكلم بدوك السخرات اللي قراب، جيبي هادي جيبي هادي، جيبي النعناع، جيبي الخضرة، جيبي كذا جيبي كذا، وهذه حياتهم. ديك البنت كبرات ولا عندها 23 عام او 24 عام. حنا حسب ما وصلتنا القضية، الجريمة اللي تعرضت لها كانت عندها تقريبا 24 عام. هذيك البنت عندها 24 عام وهي لاصقه فمها اللي غنسميوها امها، لاصقه فيها، عايشه معها، ما عندها فين تعطي الراس. بالنسبة لنا حنا نسميوها دابا امها حتى تكشفينا بان ماشي امها من بعد. هاد البنت قلة التحرك، لان الحركة ديالها المشي ديالها محدود، تمشي عند باها دير ليها تاي وترجع، تمشي عند باها تشوفو الا بغى شي حاجة، تسخر شي سخره الحوانت اخرين وترجع، ما كان شيء، او تخرج مع امها لديك الساحة وتجلسوا فيها ديك الحديقة، ما كان شيء. مثلا بنت تتمشى بزاف ولا كذا، الشيء اللي جعلها ولات شوية obèse، ولات غليظة ديك البنت، غلاظت يمكن بقات الحركة والماكله وكذا وكذا والجلاس، ولات البنت غليظة، ولات بنت غليظة بحال شي بنت، وهي عندها 24 عام، عندها 24 عام في عمرها، ولكن افكارها ومعرفتها والوعي ديالها يلاه ديال شي بنت عندها 14 ولا 15، لان ما عندهاش تجارب في الحياة، ما شافش، ما كتش مع بنات، ما هضرتش، ما قراتش، ما مشاش للمدرسة، ما قراتش، ما عرفتش بنات، ما كذا ما كذا، داكشي عندها محدود داك الحديث اللي تيدور ما بينها وبين امها وبين باها، داك الحديث او داك الحديث اللي تيدور مع العيالات ديال الحديقة اللي تمشي تجلس معاهم، وداك الشيء محدود. فهمتي؟ تمشيو للبلاد من العام للعام، تمشيو للبلاد، داك الشيء عندها محدود. كيما غنقولوا التحرميات، علاش هي التحرميات؟ التحرميات وداك هذا ما تتعرفش، من نهار جابتها ما تتبقاش خلاتها معاها، ويمكن جابتها على هذا الاساس انها تعيش معاها وتبقى معاها وتسميها بنتها. الحومه فين ساكنين هما، كاين واحد السيد حدا الدار ديالهم، حدا الدار حط واحد الكروسه تما تيبيع الخضرة، واحد الشاب تيبيع الخضرة حدا الدار ديالهم. الشاب كان قوي في العضلات ديالو، صحيح ومعروف في الحومه، وهذا كان عندهم علاقة مزيانه مع داك السوسي ومع مراته، علاقة مزيانه، تسلم عليه، يطلع عليهم البوطه من الدار، كان عندهم واحد الدروج تيطلع من البوطه كبيرة يحط لهم في الدار، تيصاوم معاهم في ثمن الخضرة، هو تيبيع الخضرة وتيبيع الفواكه، تيصاوم معاهم، شي حاجة ثقيلة غيدخلوها تيتكلم بها هو، وكان محترمهم محترمينه. واحد النهار جا واحد خينا من دوك اللي تيشربوا الكحول، واحد سكران، جا مشى عند داك السوسي مول الحانوت، طلب ليه شي حاجة، قال ليه ما عندي شاي، بقى الاخر تيعايرو تيسبو، شوية شوية هز واحد القرعة في يدو شير بها وسط الحانوت. هذاك الولد الخضار مشى وعنده وخلا ضربوه وجرى عليه. هاد السيجات ربط العلاقة ما بين داك السوسي وداك الشخص، داك الخضار، وداك الخضار بقى تيقول لهم وتتحقروا على الناس هنا، راه ما كاينش الحقره معايا انا اللي تعدى على السوسي ولا ولادو انا تخرج فيه، نتوما اللي ما عنده حتى تحقروا عباد الله. وبقى تيبين بانه يحمي ذاك الرجل. هذاك مول الحانوت كان حداه واحد مول ال détail تيبيع ال détail في القنت حداه، ولكن ذاك مول ال détail كانوا فيه مشاكل اللي كانوا عنده، تيجمع بعض المرات في الليل تيجمعوا دوك السلاك تما حداه، دوك القنيتيه تيجلسوا تما، وهذا كان سكيري وعنده واحد الكلب حاطو حداه وتيجمع شي وحدين. ممكن واحد نقطة سوداء تما حدا داك مول الحانوت، مول الحانوت مخلي ما تيديهاش فيه، ولكن هذا كان الصباح تيصبح الدنيا تما فيها ما تشاف، داك حاجة الاسبال اللي تيرمي تما، داك الكواغ ديال الكاسكروطات، شي قرعه الشراب خاوية، داك المسكين تيجي داك السوسي مع الصباح بكري تيشطب ديك الدنيا. واحد المرة داك السوسي تبرى منه قال له ودي هنا صبحت الدنيا، شي واحد رد هنايا وحاشاك تديروا هنا بزاف د الحوايج، وانا كل صباح تندير وتندير. اوين داك خينا داك مول ال détail اللي تيبيع الكارو في التقسيط، ماشي شغلك. وشوف نقول لك واحد القضية، وانا راه نسد لك هذا العانوت وما بقاش تهضر معايا، وانا رانا هنايا ماشي شحال هادي وكذا. بقى تيفهم عليه. هذاك الخدام سمعو، كان خدام وسمعو وجا عنده قال لي مالك؟ وقال له هاد مول الحانوت بغى يعيق علينا، هاد السوسي بغى يحيدنا كاع، هو بغى يجري علينا ما نديروش. وقال لي صاحبك تتصبح نزبل هنا وتتصبح المسائل هنا وكذا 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 وكذا. وقال لي بلاصتي هادي بلاصتي، انا ماشي شغلي. وقال لي هاد المرة راه لا جا اشكالية. قال لي شوف الشريف، هاد المرة من تصبح داك الزبل وداك الشيء يصبحوا لك هنايا ما تجمعوش، عيط عليا انا، ما تجمعوش، قلت ما تجمعوش ما تجمعوش، عيط عليا. هذاك مشى في حاله، مول détail شد القد ديالو، السوسي دخل في حالته. في العشية جا عنده هذاك السيد مول الخضار، جا عند السوسي قال لي شوف راك هضرت معاك قبيلة واحد الهضرة على هذا، داكشي اللي قلت لك هو اللي غدير، غير دير اللي قلت لك، بنت تلقى خلى شي قرعه ولا شي حاجة هنا ولا خلى الازبال هنايا عيط عليا صافي. قال لي صافي الله يهنيك. مشى خدام. دازت واحد الاسبوع، هذاك السوسي جا عندك الخضار قال لي هادي مع الصباح يلا تحت الخضرة، قال لي قلت لك دوز شوف خلي الدنيا هكاك، حيت داك مول ال détail تيجي حتى 10 حتى 11، حيت هو تيسهر في الليل. جا في واحد القنت فيه بيع الكارو، فيه يشرب، فيه قصر تما، صحاب مسجله كان برز ديك الحومه، ولكن حتى واحد ما تيقد عليه. الاخر قال لي واخا خلي داك الشيء تما. مع 11 جا مول ال détail جايب كارطونتو وجايب داك الكلب وجايب. قال لي الاخر ما تحطش هنايا الخضار. قال لي علاش؟ قال لي والله ما تحط هنا بالله ولا بقيت تحط هنايا، شي بلاصة والله ما تحط فيها. هذاك السيد عنده السوسي عنده واحد الاطار، واحد الحديد، صندوق ديال الحديد مشبك ديال فيه البوطات ديال الغاز، وهذاك الدري شد داك الحديد اللي حاط السوسي قدامه وجابو حطو ديك البلاصة. قال لي هنا هاد البلاصة ديال البوطات ماشي ديالك وانت ما تبقاش هنايا. قال لي نبقى ما نبقى، هو يضربو ضربوه بقى تكرفس عليه داك الكو. هذاك الكلب بغى يحمي داك مولاه، هذاك مشى جاب من الكروسه ديال واحد الحديدة، هو غيضرب داك الكلب، ضرب داك الكلب بقى تيضرب وتيضرب وتقتلو، وشادو واحد السنطه ديالو بقى تيضرب وتقتلو. الاخر هاج على داك مول ال détail. مول ال détail مشى بدماياتو، مشى لل commissariat، مشى لل commissariat. شي وحدين جاو هزو صحابو داك الكلب داوه من تما حيدوه. جاو البوليس تما عند الخضار قالوا لي تجي عندنا. الخضار مشى قال لهم ودي هاد السيد شكابيه، يلا عند الجيران ديال الحومه، هاد السيد اش داير اش داير معدي على داك السوسي واش تيدير اش تيدير اش تيدير. جا داك السوسي وصل عليه قال لهم سيدي هذاك السيد راه مكافس علينا. وجاو معاه جوج الناس، جاو مع واحد تيبيع الحليب، تيبيع الرايب الحليب وداك الشيء، جا معاه قال لي يا سيدي السيد راه مكافس علينا ونجيبوا لك حنا راه دايرين واحد العارضة كنا درناها بهذا السيد هذا دينا، وجابوا واحد العارضة كانوا صيفطوها لوكيل الملك ولكن ما اتخذش فيها شي قرار. جابوها هي عارضه فيها شي 20 واحد تيتبراو من داك مول ال détail، تيتبراو منه. تقدم هذاك مول ال détail هو والخضار ومعاه الشهود ديالو ديك العارضة، تقدموا للمحكمة. تقدموا للمحكمة، التحكم ذاك مول ال détail بشهرين ديال الحبس نافذة. مول ال détail رغم انه كان العصا، رغم انه تقدير الكلب ديالو تحكم، لان كاين العارضة ديال المواطن كاتبين به شكاية كانت محطوطة في الدائرة، جابوا من الدائرة وتصنتوا لواحد العدد ديال الناس، affaire كبرات، عطاو شهرين ديال الحبس وهو ما رجعش لديك البلاصة، مشى بدل البلاصة. بقات الامور غادا هكاك، اليوم غدا اليوم غدا. كان هذاك الخضار بعض المرات تيهضر مع ديك المراة متى تكون معها بنتها، تيقول لها وراه غنزوج هاد البنت، تتقول لي وان شاء الله ان شاء الله ولدي ان شاء الله. البنت تتحشم تتخبى ورا امها، تقول لها لا راه انا نقولها لك، انا واحد النهار غيجيو للدار يخطبوا، انا تنقولها لك، انا بغيت نقولها لباها نقولها لها، تتقول لي لا خلي باها مقر عافاك، خلينا تضحك معنا حنا ما تضحكش مع باها في هذا الشيء. تقول لا راه معقول غنتزوج بها ما نتزوج بها كذا ما كذا، ديما تيدور هاد الهضرة هادي، ديما تيدورها معاها. بعض المرات كان تيحاول يتقرب من البنت، يمكن ولا تيبغيها ولا فكر فيها، شافها بنت عائلة وبنت محترمه وهذا، وشحال هو مده وحدهم تقريبا واحد 3 سنين هو تما تيبيع ويشري حداهم وهذا، ولا تا هو مقرب من العائلة. ولكن الام كانت تاخذ هذا الشيء كضحك، والبنت ربما البنت عندها 24 عام ولا تاخذ داك الشيء بالحسبه، ربما ديك الكلمات اللي تيقول لها ولا تدخل للدار ولا تتفكر فيه ولا تتفكر فيه ربما. لان كاين قال لك المرأة عواطفها والمرأة قلبها والمرأة شعورها. اقل حاجة تمس في المرأة تتقيس فيها تتاثر فيها. لما مثلا واحد المراة غادا مع بنتها، شي مراة سلمت عليها في الزنقة وتتقول لها ان شاء الله هاد بني غنعطيوها لمصطفى ان شاء الله، مصطفى ولدي ان شاء الله غياخذها مصطفى ولدي. تتقول لها ان شاء الله الله يعطيه التيسير يجيب شي خدمة، لا لا غتزوجيني هاد البنت. وغتكون غير ضحك، البنت تتهز ديك القضية وتبقى هازه ديك الفكرة، وفي الليل تتبقى تدورها في راسها، مصطفى ما مصطفى، تبقى تفكر في العرس، تبقى تفكر في العماريه، حليمة، المرضية، تبقى تفكر في هذا الشيء هذا. كاين البنت تبقى تفكر في هذا الشيء هذا. اليوم غدا واحد النهار البنت خرجت تسخر وغتجيب واحد السخره من المارشي بعيد عليهم شوية، سخرتها امها والبنت ما رجعتش للدار، ما رجعتش للدار. شيء لا يمكن، لا يمكن ديك البنت ما ترجعش للدار. ولكن هاد البنت سرطاتها الارض، امها بقات تتسناها ما جات شيء، خرجت تتقلب عليها، رجعات لقات الخضار حدا كروستو، قالت ليه واش ما شتيش البنت؟ قال لها شفتها من خرجت دابا هزت واحد الكفة وخرجت. قالت له وليدي ما رجعتش للدار. قال لها ما يمكنش، اولا ما رجعتش للدار. قالت له والله ما رجعت. مشاو عند باها قالوها ليه، باها تلف مسكين ما لقى ما يدير، سد الحانوت ديالو، مشاو حتى لل marché، مشى معاهم الخضار تيقلب في ال marché ما لقاهم شي. فين مشات هاد البنت؟ داك مول الحانوت عنده ايمان والثقة في داك الدري، تيقول له ودي واش عارف انت كيف يمكن تمشي، فين يمكن تكون، ياك ماشي واحد دخلها للدار وسد عليها، ياك ماشي واحد دار ليها. قلبوا مشاو لل marché، البنت ما كايناش. قالوا bon مشيو لل commissariat، مشاو لل commissariat ديما معاهم الخضار، مشاو قال لهم اودي واحد البنت كيفاش وراه ما جاتش للدار. قال لها ودي شوف دير عافاك واحد 24 ساعة وجيب التصويره ديالها وجيب الحالة المدنية ديالها واجي، الحالة المدنية اللي مقيده فيها. رجعوا للدائره على 24 ساعة بعد ما قلبوا اتصلوا بالعائلة وجاو شي ناس ديال العائلة ديالهم جاو تما عندهم للدار، تا هما تيسولوا ما كاين شي. الحومه ساقت الخبار، هربت ما هربت، وراها كبرت، وراها مسكينه ما داوهاش فيها، ما داوها لا زواج لا والو، وراها هذا ما هذا، تعرف ديك الهضورات وتعرف داك الشيء ديالهم وتعرف داك الشيء. تبين البنت من خلال الشيكال اللي حطوه في الدائرة بان ديك البنت ماشي بنتهم. اول مرة بانت بان ماشي بنتهم، ولكن هي بحال مربينها، جابوها من البلاد مربينها، لان البنت عندها السمية والكنية ديال باها اللي في البلاد، وتبين بانه جابوها من البلاد مربينها. واش رجعت للبلاد؟ اتصالات وقعت هاتفيه ما بين داك الراجل داك السوسي والبلاد ديالها، هي بلادو. قالوا لها لا اثار حتى شي وحده من عائلتها جاو، البنت ما بانت شي. تمام. هذاك الخضار هضروا معاه الدراري ديال الشرطة، قال لي دير مجهودك عافاك، انت راك معروف وانت راك كذا وكذا، تتوقع مع دوك les jeunes وانت اصلا بي راك شوية عارف البلاد مزيان، زيد بحث معانا. بقى تيبحث معاهم، تبين بان البنت ربما هربات مع شي واحد، ولكن هذا الواحد فوقاش كانت تتصل به، فوقاش كانت تتلاقى به، فوقاش ما عرفوش. شوية هو يبان مول الديتاي، مول الديتاي بان مول قرب التقسيط اللي ضربوا داك السيد اللي جا عليه السوسي اللي بدل ليه البلاصة ديالو. واش هذا انتقام؟ جابوه مول الكارو ديال التقسيط ديال ال détail، جابوه. تيشوفوا البرنامج ديالو، فين كنتي البارح، فين مشيتي، مع من كنتي جالس. دخلوا عنده للدار، قلبوا الدار ديالو، ما لقاوش عنده شي اثر ديال البنت تما في الدار. هو ساكن مع امو ساكنة تحت، هو شاد واحد فوقي في السطح، قلبوا تما ما لقاو والو. شافوا الجيران ديالو ما كاين حتى شي حاجة. السيد تيقول انايا الوقت اللي تتقول لي نتوما البنت خرجت مع 11:30 النهار من الدار، انا باقي ما فقتش، انا ما فقتش. وانا نهار الحد تنفيق مع الطل، لان البنت طارت نهار الحد، ما عرفت فين مشات، الحد فاش مشات البنت. انا اش درت؟ مشاو رجع لل commissariat هذاك السيد، والقضية تحالت على الشرطة القضائية. للدائره، مشى ورجع للدائره وتحت الشرطة القضائية. الشرطة القضائية هما اللي داروا برقية على الصعيد الوطني لديك البنت بالصورة ديالها، recherche pour l'intérêt de famille، البحث لفائدة العائله. الشرطة القضائية هما اللي بحثوا مع ذاك مول الكارو. الشرطة القضائية هما اللي بحثوا مع ذاك مول ال détail، مول الخضار اللي تيقول انايا من جيت دازت قدامي، كنت نستف الخضرة ديالي دازت قدامي، جبت الخضرة وحطيتها هنا ودازت قدامي هي. هو تينقل الخضرة في واحد triporteur، عنده واحد triporteur، هذاك الخضار دار ليه ال bâche، تيهز بيه الخضرة من la criée تيجيبها وتيجيب حتى شي صحابو تما، تينقل الخضرة ودير ليه اللور واحد الباب ديال الشبيك ديال الحديد باش ما يسرقوش الخضرة ديالو. البنت ما بانتش اسبوع، البنت ما بانتش اسبوع كامل. الشرطة ما لقاو ما يديروا، ما كاين ما يدار، لا الدائرة ولا الشرطة القضائية، ما كاين ما يدار. يلا ديك الساعة انا كنت في واحد الفرقة ديال الابحاث، كنا المهمة ديالنا تنقلبوا على les recherchés، الناس اللي مبحوث عليهم، brigade de recherche، brigade الابحاث، تنقلبوا على recherchés. الخدمة ديالنا تنوضوا مع 6 الصباح وتنخرجوا تندور في المدينة وتنبقاو خدامين حتى تنطيحوا شي واحد ولا جوج من دوك ال recherchés، تنمشيو من ديورهم، نمشيو من الخدمة ديالهم، نقلبوا عليهم في الزناقي فين تيعيشوا. الا جبنا جوج ولا ثلاثة تنمشيو في حالنا. كانت الخدمة ديالنا الا جبنا جوج او جبنا ثلاثة فوق ما وقع نمشيو بحالنا حتى لغدا. اللهم مرة ما نجيو مع 7 الصباح صافي تنوقفوا الخدمة وتنعطيهم ديك الفرق اللي تتقلب عليهم. هذه خدمتنا. عطاونا هاد المهمة ديال البنت بان نقلبوا عليها، ونقلبوا عليها في داك الحومه ديالها ما بين حومتها ودار مول ال marché. قلبنا حتى عينا، قدينا نديرو دار بدار ولا ديك البنت بانت. بقينا حنا تنقولوا اما هربت من المدينة اما غنتسناو الجثة ديالها في شي بلاصة. غريب هذا الامر هذا. حنا واحلين وما لقينا ما نديرو. واحد النهار جا واحد البوليسي بزاف رسمي، courrier بهاء الحضارية، بوليسي ديال ال tenue كما تنقولوا، جا عندنا la PJ وجا عندنا civil، جا عندنا وجا معاه واحد السيدة ودخل عندنا حنا ال brigade de recherche، ال bureau ديالنا، ودخل عندنا. وكنا ديك الساعة تنقادو امورنا، كنا جبنا شي وحدين recherchés على جرائم متنوعة وجالسين تنخدموا معاهم. ويدخلوا عندنا، السلام عليكم، السلام بخير لاباس، سلمت مع الرئيس ديالنا. قال ليه الله يرحم والديكم، حنا عرفناه صاحبنا هو خدام معنا. قال لك اودي هاد السيدة راه عندها شي كلام بغات تقولو، ولكن هاد الناس اللي عندكم، هاد اللي شديتو نتوما، هاد المجرمين يخرجوا. كانوا شي ثلاثة، خرجناهم ديناهم الزنزانة، سدينا عليهم وسد داك البوليسي الباب، وداك البوليسي كان مطور في الخدمة ديالو. وجلسنا، قال لها قولي لهم. ديك السيدة قالت لك اودي انا نقول لكم واحد القضية الله يكثر خيركم، حنا ساكنين في ديور الصفيح، وواحد ساكن حدانا واحد الخضار، وداك الخضار حباس وخطير، راه مدوز الحبس تاعيا، دوز الحبس تاعيا. ودابا بحال الله عفا عليه الله، هادي واحد 3 سنين ولا ديال الخضرة ولا ديال هادشي، ما حنا تنعرفوه في هاد الدوار هذا، راه ما كانش تيدير جرائم غير هنا. واحد المرة جاو لي البوليس ديال السلا هادو وداوه، واحد المرة جاو لي البوليس ديال المكناس وداوه، مسخوط الوالدين ساكن حدانا. وانا ولدي دخل الحبس واحد المرة وتعارف معاه، ولدي تحكم 6 شهور ديال الحبس على الضرب والجرح، وتعارف معاه في الحبس، ولا دابا تيتلاقى هو وياه مرة مرة. هاد الايام ولدي قال لي شي هضره، قال لي يا امي راه عنده واحد البنت ساد عليها الداخل، وراه ضربها وتيكتفها، وراه عنده واحد صاحبته تتجي تقابلها ليه، ما تيخرج هو تتحضيها البنت، وراه مكتفها ودير لها سكوت على فمها. قالها لي يا ولدي، قال لي ولدك فين هو؟ قلت له ولدي خاف. قال لي امي انا ما نمشي، سيري انت بغيت تقول لهم هذا غيقتلها، راه واحد بنت مسكينه في شكل وهذا وكذا وامية وما عارفه والو، راه غيطب فيها وتتكرفس عليها هو وديك صاحبته تتكرفسوا عليها. قال لهم ربما قتل هذا المسخوط هذا، راه هضرت معاك تتلاقى تمشي بحالها. قال لي سد فمك ما تقول والو، تخرج شي حاجة راه منك، انا باغيها عندي معها حساب. قلنا له ولدك لابد ما خصو يقول لنا هاد الهضرة، عطينا المعلومات. قالت لك ولدي ما يقدش يجي عندكم، راه تيعرفوا هنا البوليس وغيدخلوا يمشيو يقولوا على الاخر، والاخر راه حرامي، وهذا نولي انا دابا سلت مع البوليس ثقت فيه وجيت عندكم، وراه من هنا من بعد غنتلاقى نتفارق معاه. قلنا له شوفي حنا غادي نديرو شي ميعاد مع ولدك بعيد في شي بلاصة بعيدة ونتلاقاو به ونجيو طوموبيل ما بايناش، ويجي وقف غادي نهزو ما يشوفنا حتى شي حد. اتفقنا على هذا الاساس ودرنا مع الدري باش نتلاقاو به في واحد الجهة تقريبا بعيدة على الحي، ومشينا حنا اربعة بواحد الطوموبيل كيما تنقول حنا طوموبيل civile ماشي ديال الشرطة وما تتبين شي. مشينا وتلاقينا كل تيتسنانا ولقينا ديال الجلابه ديال القب ديالها، هو يطلع ركب معنا، ركب حنا وقفنا عرفنا هو يطلع، درنا وسطنا ومشينا مشينا جهة الغابة وقفنا. قلنا اش كاين؟ قال لك اخويا انا تنعيش معاه وتنشرب معاه، ولكن هذا ال motif اللي غيدير هذا السيد انا خايف منه، انا خفت يجرني ولا يدير لي شي مصيبة ولا شي حاجة. هو راه تيجرار، هو جرار. شنو هو الجرار؟ هاد المحابسيه الجرار هو ديك تيتشد وتيجر معاه. تيقول اودي راه جرار هذاك بنادم راه يجرني على والو. انا دخلت وشفت البنت وشربت انا وياه، البنت تما جالسة وتيكب ليها الشراب تيشربها وهي مسكينه ما قاداش على الشراب، ومخلي لها غير بالحوايج التحتانيين ديالها، وديك صاحبته تبقى تشد فيها مسكينه ومكتفين لها يديها، وعندها واحد الضربة في عينيها هنايا يمكن ضربها هو، وعندها ضربه في فمها، والبنت في واحد الحالة. وقلت لها صاحبي هذيك دير معاها دابا، وقال لي اش غندير معاها؟ قال لي نهار نشبع منها ندفنها يدفنها قال لي. وهنا قال لي تنعرفوا في الحبس واعر، في الحبس راه خطير، في الحبس يعرفوه، وهنا راه واعر، راه واخا دار هاد 3 سنين ولا تيبيع الخضرة، قال لي في راسو راه تيخرق كلشي، خرق في القرقوبي، خرق مع امي الحشيش، راه مسخوط الوالدين. وانا خويا باقي انا عندي امي وانا دخلت الحبس عندي ضربت الشهور ديال الحبس غا هكاك، ولقاو يهجم على امي ولا يجي لدارنا ولا يجرني معانا للحبس، جرني الحبس صافي راه غادي يخرج عليا. وانا خفت غدا يدير شي حاجة، والله ما قلتها للوالده، لا علمي البوليس انا ما شفتوني ما شفتكم. وهبط. الا ما هضرينا على الخضار اللي حداهم، الخضار اللي ساكن بواحد البراكه بدور الصفيح كبيرة، واحد البراكه خلاوها لي والدين ماتوا ولا ما عرفت، عمرو بالشوك، عمرو داك الهندية دايرة بها، عنده واحد جوج كلاب تما. مرة برا تيجيو معاه واحد الكلب تيحطو تحت الكروسه تما تيبغي يتسخر. اذا باش غنبداو نهزو الخضار نديو للدار ولا نمشيو للدار هي الاولى عند البنت غنجيبو الخضار. فكرنا قلنا bon غنهزو الخضار وهو راه صحيح ومسخوط. ونقول لكم واحد القضية، بكري حنا كنا تنخدمو السبعينات والثمانينات، كنا تنخدمو مع مجرمين صحاح، مجرمين صحاح. إلا غنقول لكم مثلا امثلة ديال الخنفوري، ديال الاطراسي، ديال ابراهيم انزا، ديال احمد الغولي كان في الدار البيضاء، ديال ياسمين اللي كان في الرباط. كان مجرمين صحاح، مجرمين صحاح fort. كنا تنمشيو عند واحد ولا قاومنا تنضربوا تماره ديك المقاومة باش نشدوه. الحمد لله اليوم المجرمين ولاو عند دراري صغار مجرمين، هو داير جريمة كد راسهم تتشدو تيخيطوها امي والله ما انا مزوق فيك الشاف، ماشي بحال بكري كانوا مجرمين. هذا وهذا كان مجرم صح. حنا هنا رجعنا للسوابق ديالو قبل ما تلقاو ليه القبض، فاتني ما كنيكمش، رجعنا للسوابق ديالو. تلقاو عنده محاولة اختطاف ديال البنت، تلقاو عنده اغتصاب ديال البنت، اختطاف واغتصاب، تلقاو عنده مخدرات، وتلقاو مدوز تقريبا خينا واحد 16 عام ديال الحبس مفرقه، 5 4 كذا طاطا عامر. ولكن جا داك القنت دار واحد الحياة شوية هابطة وهذا، والبيع الخضراء، وشاد داك القنت، شاد داك القنت واخا بطريقة غير قانونية، شادو ما تيهضر معاه لا القايد ولا مقازنيه ولا والو، دار الكروسه من هنا ودار من هنا، وحاط واحد داك ال moto ديال triporteur عامل بالسلعه، شاد واحد القنت ديالو، شاد ديك الحومه كاملة بغيت تقول. مشينا عندو، مشينا وحنا معولين خلينا نضربوه، مشينا وصلنا عليه السلام عليكم السلام، عرفتينا البوليس خويا البوليس، اجي نهضروا معاك. طلعنا للطوموبيل درنا ليه les menottes، قلنا مالي الشيف خضرتي دابا غتبقى هنايا، ما تبقى لا خضرتك لا والو، هاد خضرتك غتبقى تحت الحراسة، هاد الخضرة ديالك حتى شو واش غنديرو معاك. غطاو الدري ديك الخضرة بال bâche ديالو، خلاو عليها واحد السيد تما باش يقابل ديك الخضرة تما. وقلنا لي غنديوك معنا للدار ديالك. قلنا علاش غنديوك للدار ديالك؟ ما تقولي علاش مولاي باش غادي دينا للدار ديالك، حنا عارفينها وانت غدينا ليها. صافي اللي عطاه الله عطاه. سكت وبقى حاضر راسو. دينا للدار وحنا رادين معاه البال. دخلنا تلقاو جوج بلارك ديال الصفيح وبيت مبني بالطوب بالياجور، بيت عادي مبني. هذاك البيت هو بيت النعاس ديالو. وتلقاو ديك البنية مكتفه هكا وسكوتش على فمها وشبه عريانه جالسة. البنت اللي كنا تنقلبوا عليها. كناش هادشي؟ قال لك هادشي اللي عطا الله. وهضرت مع عائلتي يجوجوني ما بغاوش. كيفاش؟ وهضرت مع la famille ديالها يجوجوني ما بغاوش، ما بغاوش يجوجوك وتجيبها تكتفها هنايا. ها هو تقريبا وصل اسبوع ومضروبه في وجهها، سكوتش على فمها. علاش تجي سكوتش على فمها؟ قال لك ماشي انا. شكون دار لها؟ واحد خيتي معايا تتعيش معايا هنايا. المهم جالسة معايا واحد خيتي او قلت لها خليها ما فين مشات دابا كاع، هي بنت الحرام تتبغي تخرج تدير لها سكوتش باش ما تغوتش. هاد الحرام هاد. عيطنا لبسنا البنية ديك الحويجات اللي لقينا تما ديالها سترناها، والبنت ما تتقدش توقف، والبنت في واحد الحالة مرهوبه وتتشوف فينا حنا بحال صحابنا حتى حنا معاه، تدير فينا واحد الشوفه بشكل. شعرها مقطع، شعرها مقطع بواحد التقطيعه، شعرها مقطع. وهذيك البنت كانت حاجة اللي معروفة عليها، هي كان عندها واحد السلف، تعرفوا الشعر ديال الناس ياسوس سلف طويل، وكانت تتهبطوا الناس تعرفوها اللي شافوها بالشعر، حنا ما شفناش بالشعر، تتهبطوا سلف واحد من الفوق، ضفيرة وحده من الفوق لتحت تهبطوا. الوقت اللي كانوا بنات باقيين تيفتخروا بالسلف، السلف بالشعر كذا كذا. كانت مولات السلف تقول لك الوالدة الله يرحمها كانت تقول لي، وكانت فلانه عندها ودي شي شعر كانت تحزمو في رجليها، صباع رجليها باش تبقى تمشط، تطلق رجليها هكا وتتحزم. زعما الشعر بكري كان عنده واحد بحال الهنود دابا تيفتخروا بالشعر ديالهم، حنا ما بقاش عندنا هادشي، باقيين شي ناس قدام باقيين واخدين الشعر عاطينو اهمية، دابا ممكن اقطع براف اقطع شعرها هذاك السيف مقطع، مقطع بطريقة خايبة ماشي ديال كوافوره. خرجناه، خرجنا البنت وعيطنا سيارة الاسعاف وهزت البنت. الحالة اللي لقينا فيها البنت تطلب حضور سيارة الاسعاف، وهزينا البنت وديناها المستشفى، ديناها خبرنا امها وخبرنا باها، جاو تما مساكن تيغوتو تيتباكاو، والبنت ساكته فلوس مشوكيه في الصدمة اللي وقع عليها. عاد تشوف انا قلت لهم صافي هذه غتحماق، ما تتجاوبش اصاحبي، تتقول لها فوقاش داك؟ ها شكون داني وتترعد؟ شكون هو؟ البنت في واحد الحالة، البنت صدمت، البنت ما تتعرف لا فاس، بنت عفيفة ما تعرف لا فساد لا صاحب لا تعرف حتى شي حاجة، وتفاجئ المسكينة بالشيء اللي وقع لها. خلينا في المستشفى، جينا عند كرينو، جينا مع الحساب، غتقول لنا كيفاش توصلتيها للدار، كيفاش درتي ليها، قول لنا كيفاش. ما عنده ما يقول في ذاك الوقت، ما عنده ما يقول، ما يقول الصح. وهنا تنقول واحد القضية واخا ما يبغوهاش بعض الناس، تنفتخر بالشرطة القضائية ديال ذاك الوقت، والله ما عنده ما يقول، وتتفهموني اشنو من خلال والله ما عنده ما يقول، والله تيقول صح، ما فهمتو الداخل ديال شنو نقول لك. والله ما يتحرك بالله. ما كانش الرحمة مع المجرمين ولا كذا ولا هادي، ما كانش. مجرم هضر، تكلم، ديك التصارع ما كانش. نقول لنا نقطة بنقطة كيفاش. بقى تيعاود لينا، قال لك اودي انا بغيتها في الصراحة، بغيتها نزيد، وانا بقيت نهضر معاها، surtout متى تخرج بوحدها تنسلت تنتبعها وتنهضر معاها، تنقول لها راه واش نجيب الدار خطبو هذا، واش تقول لي واجب الدار واجب الدار. المهم تتخرج، وجدت واحد السيدة ديك اللي معايا، وجدتها قلت لها سيري قولي انا راه من تخرج غنقول لك راه خرجت، بقيت تجي عندي. البنت تتخرج تتسخر، ولكن هو تعرف الوقت ديال الخبز، والخبز الفران بعيد شوية، وتعرف الوقت ديال ال marché، marché بعيد شوية، ما انها كانت تتقدى الخضرة من عنده، ولكن بعد الخضرة تتلقاهاش تمشي ليه تجيب البيض او تجيب العفو او تجيب دجاج او تجيب البيض او تجيب اللحم، ولكن اللحم تيطلب ال marché، ال marché شوية بعيد. تما بقات تصيفط لها ديك خيتي اللي معاه، اللي تيقول كانت معاه واللي قال تيتهمها بانها دارت لصق ولا تتلبس جلابه وتيلعبوا على البنت وتتوصلها تقول لها انا خدام اللي حداكم، وانا اش كاين خويا راه عجبتي، خويا راه كذا، واش دابا نجيو نخطبوا، واش وجدي راسك، واش كذا واش كذا. هاد البنت تقول لها ايه اجيو خطبوا، تقول لها ما تقول لامك والو، ما تقول لامك والو تنجيو، لا تقول لك تتلاقي بيا ولا هادي ولا هادي ولا هادي. ولكن الام بحثنا منها قالت لنا راه واحد النهار تلاقات لها واحد البنت وقالت لها راه خويا غيجي يخطبك، تقول ما عرفتش شكون هي هاد البنت، غيخطب بنتك. قالت هما، ولكن كانت البنت ما عرفتش شكون هي، شي وحده من الحومه هنا والله. قالت لي سلمت عليه، قالت لي راه وكانت معاها بنتها، قالت لي راه خويا راه غيجي يخطب البنت ديالكم. قالت لها وان شاء الله صافي. هادشي اللي قالت لها، كما قالت لها شكون خوها، ما قالت لهاش بنت من هي. هذيك البنت، هذيك خيتي نسميوها خيتي، تلقات ديك البنت شي 3 ولا 4 المرات كما تيقول هو، تتلقى تقول لها خويا هو، ولا من تيشوفها شي خرجه خرج بوحدها تيخلي الخضرة ديالو عرفت ما يسرق وتيتبعها باش يهضر معها شي كلمات ولا جوج. نهار بغى يدير العملية، نهار بغى يدير ديك العملية بغى يكملها، هي خرجت غدا لل marché، هو هز داك الموتور ديالو وتبعها، قال لها لاباس، قال لها شوفي امي بغات تهضر معاك اليوم، لان البنت كما تنقول تحلات ولات تتشوف فيه بانه غيخطب وغيجي يتزوج وغيدي كذا وغيجي كذا وغيجي كذا. وغنجيكم علاش هادشي هذا، لانه ندير واحد الخرجه وخرجه مهمة. تعرفوا مثلا شي واحد، شي ناس عندهم شي متعلمة في الدار او شي بنتهم في الدار، حنا نخليو البنت، نهضروا بعدا على المتعلمه، عامله بيوت، شي خادمه بيوت. المتعلمه تيقدروا يجيبوها صغيرة، ومن بعد ما تتكبر حتى دير بحال هاد البنت 22 24 عام 25، ولكن ديك العائلة تتعرفها خدامه، خدمي. واش تيفكروا في الشغل ديالها؟ واش تيفكروا بانها تفكر في الزواج؟ واش تيفكروا بانها وصلت للمراهقه؟ واش تفكر حتى هي بغات دير عائلة؟ ما تيفكروش في هاد الشيء هذا. كانوا بكري عامله بيوت مساكن، كانوا بكري في المدن فاس مكناس، في المدن العتيقة اللي كان بكري، كانت مرات تكون خدامه حتى تتشرف تولي شي باني عندهم في الدار، تيكون مسكينه عمرها ما تزوجت، عمرها ما جالها شي واحد. حتى هنا دابا بعض الناس تيخدموا شي بنات تيجيبوهم صغار ويخدموهم ويكبروهم عندهم في الدار، واخا يكسيوها ويصبطوها، كان عمرهم ما تيفكروا في الزواج ديالها، ما تيفكروش في الزواج ديالها، ما تيفكروش بانها عندها حق يكون عندها علاقة وتتزوج ودير ولاد، ما تيفكروش، تيفكروا باغي تخدم. وهاد المرات كان جابت هاد البنت للدار عمرها ما طاحت لها شي فكرة تتزوج، ولا مثلا تسنى شي واحد غيجي من البلاد يتزوج، لا بنت عايشه مع الصلاة والنبي. ولكن البنت وصلت المراهقة ودخلت في حياتها هاد الخربق هذا، ودخلت في حياتها ودوخها واستعمل ديك خيتي، ولات تتسنى تيقول لها لا خرجتي غدا انا غنتسناك حدا ال marché، تتسنى تيبقى معها بالهضره. حتى جا ذاك النهار فاش غيختطفها، اختطفها بواحد الطريقة معلمي، قال لها شوفي الوالدة راه هي غير هنايا ورا ال marché جالسة، قالت لي جيبها نهضر معاها، بغات امي تهضر معاك، بغات تشوفك، يلا هي معايا. البنت نهضرها بهذا الكلام، طلعت معاه، طلعها اللور في ال triporteur. كما قلنا ال triporteur عنده واحد ال bâche وعنده اللور تيسد الصدق باش ما يطيحوش، ولكن عنده bâche ديال اللور، اش دار؟ دخلها لداخل وسد وهبط عليها ال bâche وكسيره من تما وزاد بها حتى دور الصفيح. عنده ديك البراكه تيحلها الباب كبير، تيدخل الموتور لداخل ودخلها البنت اللور، واخا بغات تهبط الحديد ما كاينش، تتغوت ما كاين هذا، والسيد غادي بها، هزها دوز على واحد الطريق تدوز على الملعب ديال الكره، ودوز على الطريق خالية، ودوز على واحد الطريق ديال ديك البراك ديالهم ودخلها. دخل البنت تما، دخلها وكتفها وجلسها. واش دار؟ عيط لديك ديك الموبقه ديال صاحبته، قال لها جلسي معاها انا جاي، ورجع تخفى ورجع ومشى الخضرة ديالو بقى واقف، حط الخضرة ديالو بقى واقف صافي، حط البنت تما باش الام من خرجت تسول على البنت، السيد كاين تما، الاب سولو كاين تما، بدا تيقلب معاهم، مشاو عند البوليس، البوليس في البحث ديالهم تبين بانه ما تحركش من تما، راه مشيت غير هنا وجيت جبت واحد الصندوق وجيت جبت غادي وجيت، ما تحركش، لان قام بعملية اختطاف. ولعب على الزمن وعلى السرعة باش يكون في عين المكان، يحطها ورجع. اخرى بقات مع البنت، اخرى خطيرة غير كتفى ليها وخلاها معاه وسدوا لها فمها، اخرى خطيرة تما قالت لها ما تتحركي ما تمني، حتى رجع هو. ثبتهم، فضى مع البوليس، فضى داك الشيء، الخضرة ديالو من على الجوج هو الجوج ونص تيسالي ديك الثلاثة، ما تيبقاش بها الخضرة، غطى الخضرة ديالو ورجع على الموتور ديالو، جاب الشراب ديالو، بقى مقصر على البنت، بقى تيتكرفس عليها، بقى تيتكرفس عليها، دات فيها اللي بغا بلا ما نبقى نفصل. هذيك خيتي اللي معاه قلنا لها هاد خيتي غتوريها لينا، هذه اللي معاك، قال لك نوريها لكم، نجيبوها نمشي نجيبها لكم، عارفه فين ساكنة، عارفه مع متى تكون، ماشي ساكنة هي تتكون معاه، عارفه مع متى تكون مع واحد خيتي، واحد خيتي تتخدم معاها مرة مرة، تمشي معاها للصالون، الناس معاها تما يخرجوا بها، يخرجوا يضربوا ضريبات كما تيقولوا، عندها واحد الصالون مخرجه من دار واحد خيتي، غا واحد البيت فرعين وداروا صالون، جا في واحد الحي تا هو حي كحل. مشينا عند خيتي قالت كودي راها جات لهنا اليوم وجات وهزت واحد ال sac ديالها كان محطوط عندي، هزت شي حوايج، قالت لي انا بغيت نسافر وغنسافر وغنرجع، وهزت حوايجها ومشات. فين مشات هذيك؟ ما عرفتهاش فين مشات. قالت لك الصباح، قالت لي راه غادا عند فلانه، غادا عند فلان الصباح، قالت الكوافوره انا غادا عند فلان عند صاحبها، ولكن ديك الساعة رجعت ال sac ومشات. اشنو وقع؟ هذيك خيتي الوقت اللي حنا جينا جبناه للدار، هادشي تبين لينا، جبناه للدار والبوليس وكذا وهذا، ولقينا البنت و l'ambulance داكشي. خيتي جات وشافت اش واقع، هزت sac ها ومشات، disparue، مشات هربات، عرفات بانه طاح هربات، ولكن هو عطانا معلومات ديالها. شنو لقينا في المعلومات ديالها؟ قلنا علاقتك بها، قالت لك هذه مرتي هذيك صافي، قال لك هذيك مرتي وانا مطلقها، وهذيك كيفاش تزوجتها، انا كنت اغتصبتها وتقدمت عليها للمحكمة وتزوجت بها. الوقت اللي كان من حق المغتصب يتزوج المغتصبه، هذا القانون ما بقاش الحمد لله من بعد الاحداث ديال العريش، الحدث اللي وقع في العريش ما بقاش هذا الموضوع هذا. بكري كانت واحد الغلطة في القانون كبيرة، انه شي واحد اغتصب شي بنت تيجيو دارهم وتيطلبوه وتيدخلوا عليه الناس وتيتزوج بها وتطفى القضية. هو كان طاح في هذه القضية مع هذيك، كان اغتصبها، اختطفها واغتصبها وتزوج بها وبقات معاه وعلمها الموبقات وعلمها الشراب والماء الخمر، خرج عليها وطلقها، وبقات تجي عنده مرة مرة، تقصر هنا وهنا وتجي عنده، تقصر هنا وهنا وتجي عنده. ونهار جات ديك البنت قال لها عاونيني في هذه، سديها خليها هنا ودنيها هانيه، هربات وبقات عليها مذكرة بحث. وهو اعترف بداك الشيء اللي دار جملة وتفصيلا. ان واحد القضية وخليتها هي الاخرى باش نقولها لكم. تيقول هو انا ما قطعتش البنت شعرها، ولكن هذيك اللي قطعته ليها. البنت لما قعدات وفاقت بقات تهضر معنا، قالت هي اللي شداتو قطعتو ليا البنت، قطعتو ليا بمقص، قطعت لها شعرها قدك، الشعر كله داتو ليها. خاصكم تعرفوا بان الشعر راه سلعه وبضاعه. الشعر راك تشوف في الهند تيقطعوا ليا شعرهم وداك الشيء. كاين شركات اللي في الهند لانهم تيقطعوا شعرهم لان قضية ديانيه عندهم، عندها علاقة بالدين ديالهم، بالالهه ديالهم، اي من اجل ديك الالهة تيحصل راسو، من اجل ديك الالهة تقطع شعرها. وكاين شركات تيجمعوا داك الشعر، تيجمعوا داك الشيء وتيديو دوك الشركات في الهند وتيصوبوا، راه بزاف الشعر تيصوبوا هو اللي تيبيعوا دابا، وتيجيبوا البنات هاد الكوافيرات وهادشي تيجيبوه من الخارج، تيديروا التزيين تيجيبوه من الخارج، تيجيبوه من تايلاند، تيجيبوه من الهند، تيجيبوه من باكستان، تيجيبوه من دوك الدول اللي عندهم هاد السلعة ديال الشعر تيجيبوه، وراه تيتخلص عليه الديوانه في بزاف ديال الامور ديال الشعر. تيجيبوا الشعر، تنشوف دابا كاين شعر اصطناعي وكاين شعر اللي تيجيبوه شعر نيت، شعر ديال الطبيعي ديال الانسان، وتيبيعوهم تيصابوهم. هذيك شعر ما هي تتعمر مع الكوافوره وتهضر الشعر، ما بان لها غادي ديك البنت السالف ديالها فين داتو ما عرفت، لان هي recherchée وبقات recherchée، ما شديناهاش بقات recherchée. واش شدت من بعد؟ يعلم الله، لان كان recherche على الصعيد الوطني، لانه خدمت في l'APJ وخرجت من l'APJ، مشيت للدائره، مشيت من هاد المدينة، مشيت لهاد المدينة، مشيت لهاد المدينة، ورجعت l'APJ. واش ورايا تشدات، شكون اللي brigade شدتها وقدمتها؟ الله اعلم. واش بقات هربانه الان؟ الله اعلم. واش يعلم الله فين مشات هذيك الشيطانه هذيك. ولكن هو طاح. وحنا حاجة اللي عجبتنا وهو انه لما كنا تنعاودوا الاحداث السيد وكيل العام وتنعاودوا ليه كيفاش اختطفها كيفاش كذا كذا، جاي شافها في السبيطار، نائب وكيل العام شافها في المستشفى وشافها عندنا في la PJ تتهضر، شاف حالتها وعائلتها ومشى. وكان الضربة اللي عطاوه قاضيه، الضربة قاضيه عطاوه لان عنده تعدد الجرائم وفايت عنده اختطاف وفايت عنده اغتصاب وداك الشيء، وضربوه ب 20 عام ديال الحبس. 20 عام باش خداها، شحال دوز من ديك 20 عام يعلم الله. ولكن انا فين شفتو من جنب لي يدو قال لي صدقه بواحد الحالة، واحد كون تفعل واحد كون يدفعوا والله حتى يموت، واحد الحالة وكله مسخ ملي انا هو فلان بقى تيعاود يقصو في صف صف صف، عرفت غير سير غير سير، ما عطيتوش 2 دراهم يا سير واحد الريحة فيما تشافش، غير سير ربي راه خلصك انت صافي. طاح الطيحه الاخرى ما بقى عنده ما يدير. بقيت نشوف فيه غادي والله ما هبط داك التروطوار تا دار العكاز هكا، هبط واحد الرجل دار العكاز هبط واحد الرجل، قلت لك كون يضربوا شي واحد يموت. انا بقيت تنشوف هاد الايام الله اعلم، الله اعلم مات، الله اعلم، ما بقيتش تنشوفو. شفتو شي برا ولا جوج ديزو كيفاش تنشوفو، هو تيمشي 10 متر قد يمشي فيها واحد un quart d'heure باش تيتمشى. فكرت هاد القصة ديالو، تفكرت ديك المنت اش وقع لها. شنو استفدنا من هاد الشيء هذا؟ استفدنا بانه الا عندك خدامه في الدار راه واحد النهار غتجيها المراهقة، راه حتى هي غتفكر تبقى تفكر في الزواج، راه حتى هي غتولي واحد المدغه ساهله عند شي واحد يدور بها ويديها. وقات البنات بزاف بزاف بزاف. بنتك في الدار دباك المراهقة ديالها، بنتك دباك مع المراهقة، والمراهقه حضي معاها مزيان. في المراهقة تخرج البنت جانبا، في المراهقة تتحس بانها ولات بنت وانها مقبله على الزواج. ردوا بالكم كما قلت لكم ديك الهضرة ديال المراة، انت غادا مع بنتك راسها خاوية، وحده تسلم عليك كي دايرة لاباس، كي دايرة شوية، هذه العزبة ولا كي دايرة بنيتي لاباس، ان شاء الله ناخذها لولدي. ها انت دخلتي الفكرة، ها بنت دخلتي الفكرة ديال الزواج ما الزواج. بنتك انت تقرا خليها تبقاش تدخل القضية ديال الزواج، ما بقاش بنت تدخل تقول لها هذا اش من قرايه، خليها تيجي الله شي ولد الناس ويديها يهنينا منها. انت تسمع يديها يهنينا منها تقول انا مراة، انا ويلي انا صافي، انا كيما تسمعش تيقولوا عليا. وحتى يجيب الله شي واحد يخطبها وتبعد مني، تتولي تقلبها وخطبها، الا ما جاش واحد خطبها تبقى تقلب، هي تمشي تقلب على شي واحد باش يجي يخطبها. حنا خرجنا عليها. هاد البنت مسكينه جالسة في الدار راسها خاوي، ضرب هذاك الشيطان، عاونته داك الشيطان اللي كانت معاه، والبنت ولات تسمع تزوج ما تزوج. كون ديك المرة النهار الاول قال لها انا غنتزوج، تقول اسمح لي ما تهضرش في هاد القضية هادي، اسمح لي، تقول لها دخلي نبغي ان شاء الله تزوجك، كاين اللي غيتزوجك راه ولد عمك في بلادك وكذا، حزين من هاد الهضرة هادي وضرب عليه. ولكن سامحوا لي هذاك الضحك، والضحك هو كان تيتقرب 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 حتى طيح ديك خيتي معاه، حتى داروا البنت من شبه، حتى دار لها امي غا هي هنا ركبات. الغلطة اللي دارت مسكينه ركبات او ركبها بديك وطلع واتي غطلعي واتي طلعي وطلعي مالك تيماك وطلعي طلعي، قد يطلع قدام الناس، يطلعوا الناس يقول مراته اخته ما شكون هي هذيك، هو صحيح وحلوف واشم. واحد الراجل فلاح ميسور بخير عليه، عنده واحد الضيعة صغيرة شبه فيرمه صغيرة تيزرع فيها الخضر والزرع، وعنده المواشي ديالو. مات ليه المراة ديالو، لما وصل هو 56 في عمره. المراة خلات ليه دراري كبار، كل واحد شق طريقه، شي خدام معاه، شي تزوج مشى، وهو بقى بوحدو. الراجل صحيح واقف، لان كما تيقولوا 56 عام ديال البادية وديال العروبية والفلاحه ماشي 56 عام ديال المدينة. 56 عام ديال المدينة تلقى صافي دخله ضربوه تلك ب la pollution والدخان والكارو وكذا، وهاد الحياة ديال stressée. وديال البادية تتلقاه باقي شاد الحمد لله. 56 عام تتلقاه باقي واقف، الراجل باقي واقف ومن حقه يتزوج وبغى يتزوج وفعلا تزوج. ولكن لما بقى يتزوج بقى تيقلب في ذاك الدوار ديالو شكون البنت اللي غيتزوج بها. هنا كلف شي عائلات من العائلة ديالو باش يقلبوا ليه. لقاو ليه واحد البنت من عائلة فقيرة وعائلة محتاجين ليه ماديا ومعنويا، وعطاوه بنتهم اللي في عمرها 23 عام، 56 عام 23 عام، عطاو واحد البنت عازبه. ولكن الفقر والحاجة هي اللي جات ديك العائلة. تعطي بنتها، الا ما نقولوش تبيع بنتها ليه وتزوج بها هو. البنت ما عارفه والو مسكينه وما تقدش تقول لا. حنا تنعرفوا الزواج ديال العروبية، ماشي ما تيتشاوروا شي مع البنت، يقول لها راه واحد السيد غيتزوجك، اش قلتي، واش تعرفيه ما تعرفيه، حدهم تيقولوا لها. وانا ما تنقول كل شيء، ولكن الاغلبية تيجيو عند البنت تيقول لها جمعي راسك راه غيخطبوا فيك. شكون فلان؟ شكون فلان؟ دريس. شكون دريس؟ دريس ولد الحاجة، ويلي ما عرفتيش ولا؟ دريس بالو غيخطبني ولا غيخطبك. راه هضرت معايا امو البارح قالت لي واش تعطيونا بنتكم؟ قلت لها نعطيوها لكم. قالت لها عطيوها لنا راه غادي يجي دريس. هي عارفه دريس غير في السمية وتشوفو تيدوز من لهيه بالتراكتور. سير عارفه على دريس، ما عارفه لا افكار ولا كذا ولا حتى شي حاجة عليه. من المشاكل اللي باقا عندنا، من المشاكل اللي يتزوج واحد تيتفاجئ، اما البنت عوجه ولا هو عوج وتيدابزو ولا فرق، طلق يلاه، راه دات معاها ولدها ومشات ودات الولد والبنت وخلات ليه الدريه وخلات ليه الولد. داك المشاكل هكا وقع لهاد السيد. تزوج البنت جابها، البنت عمرها ما شافت الحياة. البنت جات لديك الدار تتفرج في التلفزيون وهي تتحلم وتتشوف ديك المسلسلات وديك الشباب وديك الحياة والزواج وداكشي. عندها portable تتفرج في داك ال portable تتشوف فيه ليل ونهار، هو اللي مونسها في ديك الدار. تتخدم داك الراجل، تطيب ليه، تتقاد ليه. السي سيد في الدار هو راه عنده شغالاتو، عنده الخدمة ديالو. حنا تنعرفو بعض الناس لا في البادية لا في المدينة تعطي العمل ديالو والخدمة ديالو وباش يكسب الرزق ديالو تعطيه اكثر ما تعطي اهمية لمراتو في دارو. سواء غينوض الصباح حفصة فاطمة اجي اجي شي فطور ولا تيفطر تيخرج معاهم. انا مش تيجي مع الغدا، هادي كاين شي ما يتغدى هنا ولا كاين شي غدا ولا راه تيتغدى، تيجي في العشاء الله تيصلي العشاء تيتجبد صافي ماشي شغلو، راني نتعشى راني نصلي المهم صافي تيجي مع الطريق. ما تيهمهمش دبر راسها. المهم كاين داك اللقاء ديالهم راه معروف، تيتلاقاو الصلاة على النبي زيد مع الطريق. واش هو مسالي ليها؟ هاد البنت كانت تشوف شوفه اخرى في الحياة، كانت تتمنى حاجة اخرى، تتساطحت مع هذا الراجل وتزوجات به وجلسات ولدات معاه ولد وبنت، ولدات معاه ولد وبنت وبقات مقابله دوك الدراري. كانت شي وحده في الروض تما، شي وحده دارت شي روض تما في الدوار، دارت شي روض تتقرب فيه الدراري مزيان. تمشي هي بعض المرات جوج دراري من بقاو تيكبروا ولا تيعرفوا، كانت تدي البنية هي الاولى شوية ولا تدي وليد والبنية تديهم للروض وتتجي، ولا عندها شي شوية الحرية مع داك الخروج ديال الدراري ديال الروض، وتهضر مع العيالات قدام الروض دوك تيقريو ولادهم تما، وتجي وتدوز على الحانوت وتتقدى وتجي لمحلها. هذه حياتها. بعض المرات نهار الجمعة ولا كذا تقول لي انا غنشوف امي ولا سير شوفي امك، تيوصلها ويحطها ويزيد مع الطريق وترجع لك، ولا تمشي هي عند امها. امها تما في الدوار، الدوار فيه بزاف السكان وخا الناس مفرقين واحد هنا واحد هنا، وبيناتهم القصاب والربيع والشجار وكل واحد ديال الحوش ديالو كما تيقولوا في الدوار. وكاين الفلاحة ديالو تقريبا داخله حتى البيت ديالو، بحال داك صب السكر داك الشيء ساكن في جنبو بزاف. تتمشي وتتجي تمشي وتتجي. ولكن كان واحد الدري مرة تيجلس على داك الحانوت في الطريق ديال الروض. هذاك الدري ولد دوارها، كان ساكن قريب ليهم، ما كانت عند امها. كان باش كانت باقا قبل ما تتزوج كان شي كلام بيناتهم تيدور مرة ان شاء الله نهار كبر نتزوج بك، تتقول لي وان شاء الله. ولكن كان تهز في راس هذاك الولد، كان تيقول لي غنتزوج بك، وتا هو بقى هازه في راسو شوية، ما تزوجش بها ولكن تزوجات واحد اخر. ولكن بقات من تما تتسمع هذاك السلام، السلام اللي هو في الباطن ديالو بزاف ديال الحوايج. لما تتقول ليه لا باس بخير، كي داير عبد الاله لا باس انت بخير، هي تتفكر وهي تتفكر، هو تتفكر كنت على عهد بان تزوجها. هو مسكين جلس خدمة لا خدمة في ذاك الدوار، عامل موسمي، مرة ما تتحرك شي خدمة تما تيخدمها، وهي تدي في راسها تقول لك انا غنتزوج عبد الاله. تيبقاو في هذا الشيء بعضياتهم من تحتها. كانت تميل اليه حسب الناس، ديال الدوار والمساطير والدرك الملكي صوب المسطره، كانت تتميل ليه هو حسب التصريح ديالو، حسب المحضر ديالو، وكان تيميل ليها، واستطاع باش دوز ليه واحد المرة النمرة ديالها ديال ال portable. شد النمرة ديالها ديال ال portable وبقى تيهضر معاها بال portable. البنت كانت قارية شوية قبل ما تتزوج، قرات شي شوية في الابتدائي، عرفت تكتب، ولا تكتب في ال portable تكتب ليها. تيهضروا على الليالي الايام الخوالي يوم كان سينوي الزواج بها، تيهضر معها بانه راه كان تيبغيها، تتقول ليه انا راه كنت تنبغيك. المهم بقات منسمع، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا. هو كان عنده واحد الصديق صاحبه، هاد صاحبه تيخدم حتى هو في الضيعات الفلاحية، وتيخدم عامل موسمي، ولكن كانت عنده 45 عام، كان بايع على ماتش، ما مجوج ما والو. هذاك هادي غير كيف وشراب، كيف وشراب، كيف وشراب، تيدبر على الفلوس ديك الخيله مزيان في الخدمة، تيخدم تيديو الناس يخدم، parce que كان صحيح 45 عام راه fort، تيخدم ديما مدبر، ماشي بحال داك الدري كان مرة تيدبر شي خدمة، مرة. كان تيجلس معاه هذيك خينا، كان تيتهلا في داك الدري، مثلا تيجلس معاه في القنت ديال ها، تيشوف جنب الواد، تيقول له خذ كارو، خذ، تياخذ كارو، كمي كمي، تيعطيه السمسي تيكمي، تيجيب شي شراب تيقول له اشرب، تيشرب معاه. هذاك الدري كان المتعة ديالو تتكون مع داك خينا، لان مع داك خينا تيكمي فابور، تيشرب شراب فابور، تياكل مع شي كاسكروت فابور. الاخر مرة تيقول لي دير هذه في جيبك، تعطيه شي 10 درهم ولا 20 درهم. هذاك الدري ديما غالس في الدوار تيتسنى هذاك فوقاش يبان باش يجلس معاه، الاخر تيمشي يخدم وتيجي. واحد المرة كانوا جالسين بجوج، هي دوز هذيك البنت وهي تسلم على عبد الاله، سلمت عليه بواحد الحركة مشكوك فيها. الاخر عاق اللي بجنبو قال لي مال هادي تتعرف ولا عندك معها شي حاجة ولا؟ قال لي عندي معها شي حاجة. شنو عندك معها؟ راه تنتذكر انا وياها بال portable، انا كنت ناوي نتزوجها بصح والله العظيم، كنت غنتزوجها واتفقت معاها كاع، ولكن الزهر الخدمة ما كايناش، وداك البيخ وداك الشيباني جا تسلط عليها، ما عنده الفلوس داوها، الا كنت غنتزوج بها. ودابا شنو عندك معاها؟ ودابا راه شنو نقول لك انا، انت شوف لا كاتب ليا، ها انت كاتبه ليا، شوف جوج كاتبه ليا حبيبي الغالي، شوف قريتيها، هذا كذا طا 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 طا، فين كنتي البارح، واش مشيتي، واش صاحبك باقي تجلس معاه، واش كذا واش كذا. تنعاود لها عليك، تنقول لها تيتهلا فيا وكذا، هو مسكين اللي بالي بيا وهذا وهذا. ياه وقال لها شد فيها مزيان، شد فيها صاحبي، عرفتي راه زوينة الصلاة عند ديك البنت، زوينة، شي تتبغيك راه ما تبغيش الاخر دابا، واخا والدها معاه راه ما تحيدكش من بالها، وابقى معاها، راه تهلا فيك وكذا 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 وكذا. وهي راه تقول لي خصك شي حاجة قولها ليا، ومالك شي حاجة راه عرفتي داك الشيء باش عنده ديال الفلوس، دابا راه جامع عندها الملايين هي، يا مالك. بقى تيشجعو تيحرضو، ما نقولها الخيانة الزوجية مع ديك السيدة، تيحرضو باش يتقرب للبنت اكثر ويزيد عندها اكثر ويدير معاها ويمارس معاها وكذا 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 وكذا. ديما تيحرضو وديما تيجي تيسولو، ولا تيجي بالاساس غير تيجي تيبدا معاها اش كتبت لك؟ ها هي كتبت لي البارح، عيطت ليها عرفتي مع الليل وكذا وطاطا وطاطا وطاطا، وراني ناوي نطلق انا وياها، راه فكرنا مزيان، لان هما ديك البلاصة فين ساكنة راك شتيها، الا خرجتي كاين لك قصبة السكر، وقصبة السكر راه كاين تما ديك الريتوسات، قلت لها تما نبقاو تخرجي في الليل تسلتي ونتلاقاو. وقال لي السيادة صاحبي عندها سير عندها. الدري زاد تشجع، ولا تيكاتب ديك السيدة بزاف، ولا تتجاوبو تتجاوبو حتى بدا يهضر معاه على اللقاء. اللقاء وراها الخطة اللقاء، الا خرجتي في الليل هكذا ملي نتلاقاو نجلسو غير تما، غير حداكم، غير حدا المحل، راه كاين قصب السكر ما نبانو شي، كاين ديك التخيشيشه تما ونجلسو. السيدة قبلات ليه داك الطلب، ولا تتلاقى معاه وتتخرج في الليل، 2 الليل، 1 الليل. علاش؟ لانه هذاك الراجل ديالها كان هو الراجل تيبغي ينعس بوحدو، كان تينعسو في البيت، بيت النوم بجوج، ولكن في اغلب الاحيان تينعس هو في واحد البيت مجاور لذاك البيت الاخر، عنده فراشو تيبغي يجبد فيه، داير فيه فلوسو، داير فيه وراقه، داير فيه كلشي، تيبغي يجبد تما. بعد في اغلب الاحيان تينعس بوحدو، مع انه تينعس مع مراتو. في الوقت اللي غينعس مع مراته تينعس بوحدو. هي في ذاك الوقت تتسلل من واحد النافذة وتتمشي وتتلاقى داك خينا، تتاكد من الراجل تيشخر، تتاكد منه ناعس وسادة بابها، وتتخرج من تما وتمشي تتلاقى مع هذاك. اي حاجة كانت تديرها مع داك الشاب الا وتيقول داك خينا، وهذاك خينا ولا تيزعم معاه في الشراب، تيزعم معاه، تيدور معاه. واحد الوقت قال لي شتي هذيك راه تنبغيها انايا، اوه قال لي والله العظيم بالله راه تنبغيها انا، راه تنبغيها من صغر هذيك البروش هذه، وانا كذا كذا كذا، وانا خصك تسهل لي نجلس معاها شي نهار تجيبها لينا ها واش دار لك. والاخر مسكين طميميع خصو غيشرب، تيقول له يا ما كاين حتى شي مشكل، انا نشوفو كي نديرو لها. قال لي بلا ما تجبدني انايا، بلا ما تجبدني، ولكن خصنا نديرو لها شي. دابا ما عندها ما دير، هي راه مزوجه ما عندها ما تقول. قال لي خينا شنو بان لك نديرو لها؟ قال لي شي نهار انت عيط عليها تما، ما تمشيش انت غنمشي انا. يا مالك شي نهار نمشي انا، عيط عليها ونمشي انا. قال لي واخا، اتفق معاه على هذا الاساس هذا. وواحد النهار قال لي راه غتجي عندي في الليل. اليوم غسلت الراجل راه نهار السوق تيجي مهلوك، نهار السوق راه عارفاه تيجي مهلوك وكذا وكذا، وعنده عارفه نهار الخدمة ديالو تيكون شوية مشارجي وتيدي السلعة يبيعها وكذا، راه غيجي وراه غتخرج عندي مع 2 الليل وغتجي عندي تما. قال لي الاخر ما كاين مشكل. الاخر ديك الليلة مشى جاب الشراب زايد، وجاب الكارو زايد، وجاب الماكلة زايدة، احتفال مع داك خينا، وبقى تيعطي لذاك الدري ولا تيشرب فيه، تيشرب فيه على اساس باش الدري يجمد ما يتحركش. وتي هو تيهضر معاه وتيشرب معاه وتيقول له شوف واش باقا غتجي، تيقول لي راه غتجي، قول لها ثبتها بشي حاجة وكذا، ولا راه نعطيك واحد السخره جيبها لك، ثبتها باش تجي. تيقول لها تيكتب لها راه عندي واحد السخره بغيت نعطيها لك، لا تقول لي واخا تنتلاقاو تنتلاقاو، راه غنكون تما مع 2 الليل كذا كذا. وصلت 2 ديال الليل، غنقولوا 2 ديال الصباح، الاخر ناض ومشى لعين المكان اللقاء، مشى وخلى داك الدري داك الشاب خلاه تما مجبل عنده شعر مع راسو، مشى ووقف. الاخرى خرجت من تتخرج تما في الليل، تتخرج ال portable ديالها تبقى تشعل ال pile ديال ال portable باش داك المسلك اللي تدوز منه، داز مع داك المسلك، هي تشوف السيد واقف تصحابو هذا، تلقات الاخر يقول لها جلسي انا نهضر معاك. قالت لها فين مشى؟ قال لها جلسي الارض، مالك انت؟ جلسي الارض، جلسي نهضر معاك. قالت جلس، راه سكران خليتو في الدار سكران داكشي وهذا. قال لها سير عندها، وانا راه قال لي راه بغيت نفرقها، قال لي بغيت نفرقها وانا راه تنبغيك انايا. هو لا فرقك انا نقول لها كنفرقك ما غنتفرقش معاك، واللي بغيتي نديرو معاك شتي انا راه دوك ولادك بجوج والله حتى قاد بهم احسن من داك الشماته اللي عندك انتيا، وانا jeune الحمد لله انا jeune. هو شنو هو؟ انا خدام الدراعي، وراك شتي انا راه عايشه مع الوالدة المحا ديالنا بوحدنا. قالت لي لا مالا، قال شوفي والله ما تلبي لك هادشي اللي غنقول لك، تلبي لي الطلبات ديالي والله تنفضحك، كلشي عندي انت، ها جبد ال portable انت شتي، ياك كتبتي لي ياك ديالك هادي، ياك هاد الفيديو هذيك هادي ديالك، والله تنفضحك. وثانيا انا ما نطلقش منك دابا بلا ما تنوضي معايا الصداع وداك الشيء. السيدة لقات راسها حاصله ما عندها ما دير، واش غتغوت تقول مع تقول روح، يقول اش كنتي دير تما، واش شنو غادي تخلي تزيد وتهرب وتخليه يمشي يدير لها فضيحة، وراجلها باقي صحيح وعارفه واعر. سلمت راسها ليه، سلمت راسها ليه بلا ما ندخلو في التفاصيل، ومشات في حالها، مشى الاخر في حالته. لما مشى الصباح تيضربو داك الشاب، قال لها شقع شقع شقع، المهم راه على خاطرها وكذا وكذا. قال لي الاخر شتي اش غدير، شتي هاد خيتي انا غنضرب عليها دبر راسك انت وياها، صافي صافي. الدري تا هو عنده شوية د النفس، شداه قال لي دبر راسك، سير دبر راسك معاها. بقى تلاقى معاها ولا تلاقى معاك ولا ما تيهمنيش. الاخر هو يبدا تيكتبها بال portable ديالو، تيصيفط لها في الرقم ديالها، تيقول لها انا فلان هو اجي اليوم تلاقاو، تتقول لها انا ما يمكنش ليا، فين مشى فلان ماشي فلان، تقول لها شوفي والله ما تجي اليوم غادي ن lancer فيديو، اليوم غنخرج فيديو. شي داكشي اللي درنا راه كله مصور، انت كاع ما عقتي به، شي هضره كنتي تقول لي فاش كنا في ديك الخلا راه كله مصور، والله تنطلق فيديو. بزاف الناس تيهدوا بهذا الشيء هذا، بزاف الناس ولاو تيهدوا بالتليفون. بحال دوك اللي تيهاكيو، وهنا تنقولها دوك اللي تيسمى الهاكاج تيهاكيو البنات والولاد. اخر ما جا عندي واحد الولد واحد النهار، حقيقة هو المستوى ديالو كبير، قال لي انا عندي الماستر وانا كذا وانا تنوجد المهندس وتنوجد كذا. وقعت لي سي خراز واحد المشكل، واحد السيد كان تيهضر، واحد البنت كانت تهضر معايا في ال portable، عيطت ليا في ال portable تهضر معايا، وبقينا ديما نتبادلوا الكلام و les messages وداك الشيء، وتتبيني الصورة ديالها وتهضر معايا فيديو وتقول لي انا تنبغيك وهي زوينة وليت تنبغيها، وطلبت مني شي حوايج. غير هو قال طلبت مني شي حوايج وانا فهمته. قلت طلبت منك؟ قالت لك حيد حوايجك ياك؟ قالت لك تعرى؟ قال لي اه. تعريتي؟ قال لي oui. وتا هي راه هي تعرات. فهمتي؟ وانا عرفت اش غيقول لي في الاخر. قال لي في الاخر هو عيط لي واحد خينا، قال لي السلام عليكم. السلام. قال لي شوف، هاد les vidéos ديالك هما كلهم اللي عندنا، اما غتصيفط لنا 2 مليون ولا غادي نفضحوك، غنطلقوك. قال لي دابا انا وحال السي خلاص ما عرفت اش غندير. وقلت لي هذه القضية هذه قديمة في المغرب وهضرنا عليها حنا وهضروا عليها قنوات اخرى وهضرت عليها انا شي 10 المرات، وباقي عباد الله تيطيحوا الناس في هذا الشيء هذا، وباقي الناس تهضر مع بنت تسحبها بنت، ومن تهضر معك بنت عمرك ما كانت عندك علاقة بها، وحتى انها دخلت معك في فيسبوك ولا في الواتساب، دخلت معك بالهضره ولا تقول لك انا معجبه بك وكذا وكذا، عارفه تيوجدوا لك وتتزوج ديك غادا بيك باش تقول لك انت حبيبي وانت كذا وانت كذا، وتعيطك في الليل وانت بوحدك وتقول لك حيد حوايجك ودير ودير، تتحيد، تتولي في الخلاعه وتتولي في كذا وتتشدك عاد attaque كذاك اللي مكلفة. تقول السلام عليكم، بخير خويا، غتصيفط لنا شي فلوس وما تصيفطش؟ شحال الناس كيعطيو فلوس، ومن تيصيفطهم فلوس تيطلب لي مثلا مليون تعطيها لي ولا 5000 درهم تعطيها لي، تيدوز لي واحد 10 تقول لها شوف وزيدنا واحد 2000 درهم وصافي، غازيدنا صافي 2000 درهم. السيد اللي معايا حتى هو ما بغاش يحيد الفيديوهات ديالك، وتيبقاو ال chantage، يبقاو يهلكوا فيه ويديو ليه يديو ليه يديو ليه. هادشي باقي عندنا الظاهرة للاسف. وقلت داك السيد جات يعاود ديال اش غنقول لك، اولا خصك تمشي عند المخزن، ما تخافش ما تخافش. وتنقول للمشاهدين ما تخافش، واحد البنت صوراتك او صيفطتي لها التصاور ديالك وتحسي معها في هادشي، ما تخافش من المخزن، راك ضحيه. سير شكي بها، سير دخل، راه كاين brigade خاصة بهذا الشيء هذا في la PJ، خاصة بهذا الشيء هذا، غيشدوه وغيجيبوها او شدوا ديك خينا وغيجيبوه هو ديك خيتي اللي معاه. وما تخافش، عندك تستسلم ليهم وتزيد معاهم، راه غيعريوك، راه غيديو لك ريالاتك. ما تخافش، تكون مجوج ولا مجوج ما تخافش، يقول غندير براسك، غندير هذا، غندير راسك، بقاو يديروا لك هذا الشيء هذا، لانهم ما يطلقوش منك، والله ما يطلقوا منك تيعريوك. والله تعرف انا واحد البنت مسكينه كانت جات عندنا la PJ وكنا شدينا ديك خينا، اوصل ما عرفتش 10 المليون داليها، وخدامه مسكينه هي في خدامه اخويا في المحافظه، ما عرفت داكشي ما خدش في المحافظه، كانت 10 المليون وخدام، كل ما تياتاكيها تصيفط الفيديوهات ديالها، كل مرة يقول لها غندير لك غندير لك غنفعل لك غندير لك غندير لك غندير لك غندير لك. على اين هما تيعزلوها، تيعزلوا بنت زوينة اللي غتزرفك، بنت زوينه، او تعزل شي شاب، او بالنسبة للبنات ضحايا تعزلهم شي ولد زوين اللي غيهضر معاها زوين، انا وكذا وانا كذا كذا كذا، ويبقى على بهذا الشيء هذا. عصابات اللي تيهاكيو، عصابات ولاو عندنا، ماشي عندنا partout في العالم، ولكن حنا الحمد لله القانون تيحمي الضحايا، الضحايا تيحميك القانون، لان صورك بلا خدالك داك الشيء بالنصب والاحتيال، تيبقى ديما هو عنده النصب والاحتيال. على ايين هذاك بقى تيهددها بداك الشيء اللي في ال portable كيما ديك لكم دابا، ولات السيدة تتشي عنده بز منها، تيدوز لها 15 يوم 20 يوم، تيقول لها انا واقف تما اجي انا واقف. الراجل تيحس به سافر، متبع الاحداث ديال الرجعه، تيقول لها عرفتو مسافر، رجع تمشي. اما بالنسبة لذاك الشاب الاول هذاك ما بقاش تيهضر معاه، وقطع عليه التليفون بلوكاها، ولا تحصل غير مع هذا، والاخر غير تيشوفها تيتخبى، تيكون واقف في الحانوت تيدور، عرفاتو ان الاخر رماها في الحضان ديال هذا، ما بقاش باغيها، بغات غير تهضر معاه، تقول ليه هضر مع صاحبك ولا شي حاجه، ما كاينش. والاخر زايد في التهديدات ديالو، ولا تيقول الله يعطيني معاك الحبس، الله يعطيني معاك كذا، وما جيتي وما درتي فاتي. لما تجي عنده تتستسلم ليه، تيقول لها شوف انا نقول لك واحد القضيه، انا اللي بغيتها كاينه، ولكن انا ما نقول لك اجي تجي، انا مثلا 15 يوم 20 يوم تكوني هنايا. واحد الليلة راجلها فاق في الليل، ما عرفتش بغا، طلع عليها في البيت ما لقاهاش، اولي فين مشات؟ خرجت غوت تما، وا فلانه، او فين مشات هادي، وا فلانه، تعيط وسط المرح في الليل تعيط. شي شوية تبان لي جي بحال داك، انا مالك؟ قال اش دريتها؟ انا دقت، جاتني واحد الضيقه على قلبي، وهذا ما عرفتش كيف وقع ليا، كيفاش دقتي؟ وجاتني الضيقه وخرجت، او خرجت في 2 الليل، وراه جاتني الضيقه على قلبي، راه ولات تجيني واحد الضيقه، خاصك ديرني الطبيب شوف شنو عندي. اولا انت كتطيب خارجه في الليل تدوري 2 الليل هادي، دخلي دخلي، دخلها وتخلي الشكوك وداك الشيء، تخلي الشكوك. الصباح ناض مع ذاك الموضوع، جات تما، جات واحد السيدة من عائلتهم، مالكم؟ قالت لي البارح خرجت ما خرج. هذيك اللي من عائلتهم قالت لي شوف انا ما نكذبش عليك، الله اعلم هذا الوحم، هذا ما يكون غير وحم، البنت ربك تتوحم، حنا وقعنا اكثر من هادشي، ماشي فلانه كانت جاها الوحم تمشي تجلس في جنب الواد، اويلي لا والله العظيم هذا قد يكون وحم، ما عرفتش اش كاين. وحم تيخرج في الليل، تيخرج في 2 الليل، وتتجيها الضيقه على قلبها وتيجي هذا. ما طاحتش عليه فكرة باش يدير الطبيب يشوفوا له حمل، الا كان له حمل غتكون حامل، ولا دير ال test ديال الحمل غيبان، ما داها شيء. خد هذيك الفكرة وكنبقى شاك في داك الشيء هذاك. ولا تيجي عندها ولا تيما كيمقابل داك ال portable، شنو داك ال portable؟ نشوف هنا شنو فيه داك ال portable، تي غنقابله ولا عنده الشك، surtout هضر مع واحد من عائلته قال ليه كذا كذا كذا، عاود ليه ديك النازلة وقال ليه ودي انا شاد ال portable، قال لي ياك ما ال portable تهضر مع شي حد، هي مطوره، كانت غير تتكمل، ولات غير تتكمل الهضرة تتمحي، تتكمل الهضرة تتمحي. واخا واحد المرة شد ال portable وخداه عليها وردوا ليها من بعد، يمكن مشى قلبوا ما لقاوش شي حاجة اللي هي باينة فيه، ولكن بقى الراجل على القرص. الاخر مرة تيكتب لها تيقول لها حصلني ديك الليلة، سمعتي تيغوت بهذا وسمعتيه كنا غنموتوا وكنا بعاد مني كذا كذا، دوز منها واحد الشهرين كنا بعاد منها ورجع لها عاوتاني من جديد. انا قررت انا غادي ندير شي مصيبة، صافي قررت انا بلا بك ما نقدش نعيش، وانا كذا وانا كذا، وانا والله تنخرج عليك. ها اللي قلنا كما تيقولوا ديالنا، ها اللي قلنا، ها فين وصلنا. جات السيدة عاوتاني بقات تيقول لها اخي اجي انا صافي غنفضي انا وياك، ولكن اجي عندي. واحد الليلة وهي تخرج، ولكن الراجل كما قلنا على القرص وخرج بالو، خرجت سمع الشرجم تيتحل ديال اللور ديال المحا ديالو، تدرج هو في الليل، بقى يشوف في الظلام، شافها غادا خارجه وغادا هزه ال portable وغادا تما. الليل 2 ديال الصباح، السيد هز واحد الحديدة في يدو تفاديا يكون شي حاجة الله يحفظ، وبقى تابعها بشوية، هي غادا ويتابعها بشوية. واحد الوقت تسوى واقع مع السيد، تسوى وقفت معاه ودخلنا احتضناه هكا بيديه بجوج، وقفت تيهضروا، بقى جاي من اللور بالحديده، السيد شافو هرب، هو ضربها بالحديده لراسها طف طيحه تما sur place، عاود هاد الضربة الثانية ومشى تيجري تابع ديك خينا ما عرف فين مشى، هرب ليه مع الفلاحة مع داك كسر مع داك الشيء هرب، شكون هو بالضبط ما عرفوش في الظلام. رجع عند المراة، ياك الكلبة، ياك عبد الحرام، ياك الغداره، نوضي. بغا ينوضها المراة ما تتنوضش. شحال pile كان هز معاه، شحال pile تيشوف الدمايات، عرف بانها ضربه خطيرة، خلاها وجا دخل محالو. طلع النهار الصباح في كريسلات مشى تيشوف فيها، قال ربما تكون تتنفس ولا شي حاجة يدير شي حل، تيتاكد بانها ماتت ورجع وجلس في دارو. الصباح طلع النهار، جاو شي وحدين خدامين معاه، شي 3 الخدامات يعاونوا تما، لقاوه فايق، لا باس، قال المراة مصيبة، المراة ما كايناش في الدار، او والله ما كاينه في الدار، ما عرفت اسيدي. البارح تعشينا انت مولي الخير ضاحكين لاعبين، قالت لي رانا عيانه شوية غنتكا، تكيت انا في هذا الصباح نط مولفه تتصب لي فطور هذا ما لقيتهاش، قلبت وقال شوف عند امها، ماشي عند امها، سي عند امها، انت سي عند امها، سي طلع واحد مشى عند امها، هز البيكالا ديال العربية طق طق مشى، جا قال لهم لا ما كايناش، اويلي وديك نسيبتهم ما تكونش عندها، شو عند دار فاطمة، شو عند دار فاطمة، شو دق عليهم، ما تمشي عندهم والو. هنا بقات الهضرة عليها كذا كذا، ولات ديك فاطمة اللي جنب جاية وراجلها الاخر خارج من والو باس، والمراة ما صبحتش في الدار، اويلي ياك ما شوف واش هزت حوايجها ولا مشات، لا حوايجها كاينين، واش غير هربت تخلي ولادها، وبقى ديك بلا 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 بلا. زاد طلع النهار شوية، وصلت شي 10 الصباح، جا واحد تيغوت عباد الله عباد الله فلان راه مقتوله هنايا، ناض هو فين مرتي اي راه مقتوله، فين مقتوله؟ لطيف، مشى تيجري وناري وناري، بدا تيغوت وناري وقتلوها واش داوها. علموا الدرك الملكي. جا المقدم، جا القايد، جا الدرك الملكي الى عين المكان. السيدة مضروبة راسها، طايحة ميته. راجلها تيقول سيدي انا ها فين تنعس وهي تتنعس، انا فرقي الفراش كما مولف انا، حيت كما تيقولوا فيها الشخير، فيها كذا فيها كذا. ولكن سيدي ما عرفتها كيفاش خرجت وفين مشات. الدرك الملكي تشوف كيما السيدة مجرورة وسط داك الربيع محطوطة تما، تلقاو لا ما مجرورة ما مضروبة تما، مقتوله تما. واش هي غتخرج مع راجلها داك الخلاو في الليل وغادي يضربها تما؟ ما الراجل بقى مشكوك فيه، ولكن الراجل تيغوت وتيبكي. المراة اش خرجها؟ المراة اش داها تما؟ شكون اللي داوها؟ ياك ما الشفاره، ياك ما كطلعت الهضرة بزاف. بقاو الدرك الملكي هزوا ديك الجثة داوها لمستودع الاموات، بداو في البحث. ولكن في التفتيش ديال الجثة بقى عندها ال portable في الجيب ديال داك ال peignoir تيلبسو العيالات، بقى portable. الدرك الملكي داو ال portable وبدا البحث في الدوار، عيط على امها، عيط على جارتها، عيط على كذا، عيط على فلان، عيط على فلانه، عيط على كذا. استمر البحث واحد 24 ساعة تما او 48 ساعة هما تيبحثوا، ولكن ما كاينش شي اثر ديال المجرم القاتل، وما كاينش شي واحد مشكوك فيه الا راجلها. راجلها شاد في كلامه. العفو، انا سيدي خارج، انا ناعس كما تيقولوا. كيفاش المراة خرجت، كيفاش مشات لتما، كيفاش كذا كذا. ثانيا انا بشهود الجيران ما عندي معها حتى شي مشكل، ما عمر مراتي كان عندي معها شي مشكل، ما عمرها. الا شي واحد يقول لكم انا فايت ضربتها ولا قصدها شي حاجة ولا، راه جيراني راهم حدايا، هاد جيراني حدايا يعاودوا لكم عمر مراتي كذا كذا. ما سمعتيش شنو باح ديال الكلاب في الليل تينبحوا؟ ما سمعناش اسيدي، ما سمعتش. لان ولا جا البراني تما غينبحوا عليه الكلاب، ما سمعت لا كلاب لا والو اسيدي. اذا المراة خرجت في الليل، الكلاب عرفوا المراة اللي خرجت ومشات، ما بغا يتبعوا الكلاب، قالت لهم رجعتهم الكلاب ما ينبحوش. خرجت بوحدها او خرجت مع شي واحد. اذا جوج الناس اللي يمكن تخرج معاهم المراة انت وياها ما ينبحوش كلاب، ولكن اي واحد براني كلاب يقدم بحال ولا جوج. ما سمعتي والو، ما سمعت حتى حاجة سيدي. اجور les portables، مشاو تيقلبوا ال portable رغم انها محات بزاف ديال الميساجات ومحات داكشي، ولكن كاين الحمد لله الوسائل التقنية اللي ولات، وجابوا بان اللي تيتصل بها بزاف هو الدري. الدري كان ساهل باش يعرفوه، التليفون ديالو عرفوا الدري، مشاو ليه. مشاو جابوا الدري، جابوا السي عبد الاله. السي عبد الاله كنتي تكتب لهاد البنت بزاف، هاد المراة تكتب لها بزاف ديال الرسائل، تتواصل معها. قال لهم كاين، انا ما عندي ما نخبي عليكم، انا راه في صغري كنت نبغيها وها كانت تبغيني، ومن بعد من تزوجت داكشي انا ما تزوجتهاش، ولكن واحد النهار تتسلم عليا ديما ديما، وفيما تنتلاقاو تتقول لي ما كتبش الله نتزوج بك، ما نتزوج بك، لا انا تنبغيك، قالت لي تنبغيك. عطاتني داك التليفون ديالها، عطاتني الرقم، وبقينا تنهضر معاها، تهضر معاها داك الشيء وداك الشيء، وتتلاقى معاها. تتلاقى معاها، تنتلاقى معاها. فين تتلاقى معاها؟ تما في ديك البلاصة فين لقاوها تما كنت نتلاقى انا وياها وداك الشيء. واش تديروا تما؟ كنا تنديروا نتلاقى انا وياها تما ديما، وزعما الدنيا هانيه وتنتلاقاو. قال لهم كلشي. ايوا المهم هذاك صاحبي، هذاك وصاحبي داك النخاصي صاحبي، مال هذا. المهم تنشرب انا وياه، تنجلس انا وياه، بقيت تنعاود ليه، تنقول ليه انا تنبغيها وداك الشيء. هو المهم هو تيخلص عليا الشراب، تيخلص عليا كل شيء، بقى تيقول لي انا تنبغيها، انا تنبغيها، وشوف دابا انت دوزتي معاها وداك الشيء. وبقى تيقول لي عطيني دوك les messages تكتبهم ليا ديالها، وتندوزهم ليه وداك الشيء، تيخلص عليا الشراب. وقال لي راه تنبغيها، وقال لي خصني نبقى نتلاقى معاها. واحد النهار قال لي صافي، قول لها انا غنجي وانت ما تمشيش، وغيمشيو، وانا قلت لها راه غنجي نتلاقاو، وهو مشى بلاصتي ما مشيتش انا. وهاديك الساعة انا ضربت عليها، هو اللي بقى تيمشي عندها ديما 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 ديما. جيبوا لك اجيبوا لك الرويجل، سيروا جيبوا ذاك الراجل اللي قال لي هاد الهضرة. هو ساق الخبار واش وقع في الدوار، سلات تا لواحد الدوار عند شي فاميله ديالو راهي عندهم زعما بحال هاد النهانيه، قلبوا عليه هما يجيبوه، داو لي بعدا مذكر بحث هما يجيبوه، جابوا ال portable ديالو تا هو ماحي زعما راه محيتهم، خدا ال portable ديالو داز الخبرة عطات بانه تتصل بها، وديك اللي اتصل بها هما يجلسوه. اقول له اش تقول في هاد القضية هادي؟ وقال ما ودي انا ما كان نكذب عليكم، انا راه كنت نبغيها، انا كنت غنتزوج بها، هذا الدوار كلشي بغى يتزوج بها، وكنت غنتزوج بها، هما زوينة وحاقرينها، حاقرينها مسكينه باش بغا يتزوجوا بها على الحقره اللي هي محقوره. زيد المهم بقيت نتلاقى بها ديك الليلة، ديك واقفة انا وياها، الصراحة عيطت عليها قلت لها خصك تجي، وجات عندي، بقيت واقفة انا وياها، بقيت واقفة انا وياها، تيبان لي راجلها جاي خارج من القصب جاي لعندنا تاس عندنا، وانا هربت تبعني، ما هربت، سمعتها غوتات وراي قالت واو غوتات، هو تبعني، انا هربت دوزت بحال هادشي، وحتى الصباح سمعتها راه مقتوله، وانا عارف راه هو اللي ضربها، وما ضربتيهاش انت، ولاش غنضربها انا، راه هو اللي ضربها، راه هو اللي خرج في الليل وكذا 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 وكذا. عاودينا بالتفصيل كما فصل في المسطره ديالها دقيق، عطا داكشي بتفصيلين، كنت اتنهددها وهددتها بداك الشيء ديالها، وهددتها ب les messages تصيفط الاخر، وهددتها بكذا، وقلت لها وقلت لها وقلت لها، وانا كنت نبغيها وما عرفتها فاسقه وفاسده، وبدات مع الاخر انا كملت معها وهذا وهذا، ولات هي امراة الكل، ما بقاتش امراة ديال داك الراجل بوحدو. هنا جابوا الراجل، جلس الحاج، جلس جلس جلس، قلنا الحاج انت كنتي لقيتي واحد المراة بغات تخرجك من الدار كذا وكذا، حسب البحث اللي بحثنا واحد المرة لقيتيها جاية من تما 2 الليل، قال لهم ايه لقيتها واحد المرة جاية من تما 2 الليل، وبلا ما تبقى تخربق علينا عاودنا هذيك الليلة اش وقع بالضبط، وعاودينا في اش وقع بالضبط، قول لنا اشنو وقع. والحاج غير حاج باش يغلب الناس ديال la BIJ ديال الدرك الملكي، والله ما يقد، والحجج ضده والاخر شاهد فيه، وما لقى ما يدير هو، انا سيدي خاسر عليها وعطاها رزقي ولا معايا في الحلال ودارت ليا ودارت ليا، انا كدا تبعتها وانا هاز حديده في يدي، قلت زعما تكون شي شفاره ولا شي حاجة، الله اعلم في خارجه هاد المراة بغيت نتبعها فين تمشي، وتلقاها مع الراجل معنقها سيدي، ومعنقهاش غنقول لك انا راه بنادم هذا والرجله هذه يا سيدي، ديروا في راسكم بلاصتي. جيت وراها وعطيتها هي بعدا لراسو وتبعته هو، انا ما والله ما نبغي نقتلها، غير غنضرب بعدا تدوخها باش تهرب ليا ولا شي حاجة، وتبعت الاخر هرب، هو اللي قتلها، هو اللي قتلها. تقدم هو المحكمة، تقدم داك الى المحكمة، وداك النخاصي داك العوج تقدم حتى هو المحكمة، ثلاثة تقدموا المحكمة. الراجل كقاتل، الضرب والجرح بالسلاح الابيض العصا دون نيه احداثه، ما نواش بان تقتل كما تيقول هو كما دار ليه. داك خينا راه عنده فساد، خينا الزوجية، تحريض على الفساد، تحريض المتزوجة على الفساد، التهديد لصقوا ليه. وهذاك الدري حسب داك الفكرة ديالو، حسب ديك الجريمة ديالو ديال الفساد، تحريض المراة المتزوجة على الفساد، تقدموا في المحكمة. قبل ما نقول لكم الحكم نقول لكم شكون اللي ضاع. ضاع الحاج، ضاع وليداتها بجوج، ضاعت امها اللي بقات في ذاك الدوار مسكينه كلشي تيعاير فيها، مرا بوحدها معزولة، تركت الويل، تركت هادي، تركت هادي، تركت المساخيط. ضاع الحاج كلها بقات قال كيما تعاودوا الناس، قال كل مرة تيضربوها التعليقات ما بقاش مسكينه ما تبقاش تخرج ومرضت. ضاعت عائلتها، ديك العائلة الصغيرة اللي هي ولات مشوهة في الدوار. اش داك الحاج 56 عام، اش داك 22 عام، حقه نقولوا حقه، نقولوا حقه، حقه يتزوج اللي بغا، عنده حقه يتزوج اللي بغا. هذيك البنت مسكينه عندها 22 عام، عشان نقولوا بعض الناس يقولوا واش من مسكينه دارت اي دارت، ولكن انت ما ملصقين ليها، بنت باقية قالت بسم الله ملصقين واحد قد دباوي تتحلم بهذه وتحلم بهذا. هذا هو الزواج اللي تيدير مشاكل باقي يدير في مشاكل. لقاو ليها الراجل، تيقولوا لقاو ليها الراجل فلان، لقاو ليها الراجل، راه اختها لقات لها واحد الراجل خدام كذا وجابوه باش غيخطبها، لقاو ليها. اليوم راه الزواج لابد ما يكون تعارف ما بين الطرفين، لابد ما الولد يعرف البنت، يعرف اسرارها، يعرف كذا يعرف كذا. شدوا البنت، راه جا واحد خطبها، البنت ما عرفتش شكون خطبها، شكون غيتزوج بها، شكون هو هذا، شكون هو هذا. هاد المشاكل تنقعدوا في المحاكم الشرعية، تنقول لكم ما عرفتو منين تسلط عليا، ما تنعرفو ما تنعرفوش، جابتو ديك المسخوطه ديال اختي هي اللي جابتو، انا ما تنعرفوش. وانا الوالد هو اللي خرج عليا، جالسة مهنية تنقرا تجارب، واحد السيد راه خدام معنا هو الشاف ديالنا، وراه الشاف قال لي بغيت نتزوج بنتك، واش ما بغيتيش تتزوجي؟ نوضي تزوجي. وراه عندي انا واحد الحلقة دابا ان شاء الله نقولها لكم، ديال واحد خينا تزوج واحد البنت وطلق على واحد خوها، على واحد مسخوط لقاه في الدار عندهم، مسخوط الوالدين ما كانش تيعرفوا، وتزوجها وخطبها وداك الشيء في الخط. تبان لي شكون هو داك خوها، عاد خرج من الحبس، ما خباو عليه، مسخوط السيد روبلو في حياته هو يطلق. كون عرف هذاك النور ما يتزوجش كاع بديك خيتي، طلق وخلاها بالولد وزاد مع الطريق. وهذا شوف عندنا خص واحد بحال l'autopsie، الواحد الا غيتزوج شي وحده شوف جنابها، انت عائلة جات خطبت من عندك ما نشوفوش غير الولد، الولد راه خدام وانا بغى يخطب بغى يتزوج، هاد البنت خدام، شوف امو شوف اختو شنو من تبريكه، شوف من عائلة، شوف شنو عنده، شنو مشاكلهم، واش فايت متزوج. البحث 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 البحث، حتى ديك البنت تكون مقتنعة بداك البحث. علاش خطبها في الشتاء وغيتزوجها في الصيف؟ ديك المرحلة تتكون كلها ديال البحث وديال l'enquête، العائلة كلها تفتح العائلة حتى يحطوا بنتهم او يحطوا ولدهم في المكان المناسب. هذا مسكين غيجا حيت لاباس عليه، عطاوها ليه كذا، ها هي مشات ضحية ديال حياتها، كلشي تهلك كلشي مات. حكموا لي ب 10 سنين. غتقول 10 سنين اش ظروف التخفيف، لان قضية الشرف، الشرف تيدخل في ظروف التخفيف. عطاو 10 سنين، عطاو داك الفاسق 4 سنين، عطاو داك الدري عام.